ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي في كل مكان في أي مكان، نحييكم تحية الإسلام كما تعودتوا عليا دائما. قبل ما نبدا هذا الفيديو ان شاء الله او هذه الوصفه ان شاء الله، نحب نشكر الناس الطيبين، الناس اللي كتبوا تعليقات جميله طيبه مثل قلوبهم. نقول لكم شكرا لكم بزاف. ابتسامه في وجه اخيك صدقه، فما بالك كلمه طيبه. ونقول للناس اللي يكتبوا لي في التعليقات الجميله على الميسنجر التواصل الاجتماعي، ايضا كما قلت لكم تحت الفيديوهات على اليوتيوب، نقول لكم جميعا شكرا لكم بزاف وجزاكم الله كل خير ان شاء الله. الناس اللي تفوت على قناتي تزورها وتشوف الطبخ وتشوف الحلويات، اكيد وبدون شك الى عجبوهم لي فيديو، عجبوهم الوصفات الحلوه والمالحه، يعني من الطبخ التقليدي والطبخ العصري. الى عجبوهم لي فيديو فضلا منهم وليس امرا، ضغطوا على الزر الاحمر وفعلوا الجرس ولي لايك خوتي خواتاتي، هكذا باش يوصلكم كل جديد طبخ وحلويات. اليوم حبيت نشارك معكم على بركه الله خوتي خواتاتي، حبيت نشارك معكم بسطيله. يعني بسطيله عامه راهي مشهوره في كامل العالم، سواء اوروبا او من غير اوروبا او الدول العربيه يعرفوا شنو هي البسطيله ويعرفوا كيفاش تندير البسطيله. اكيد حبيت نشارككم طريقتي ونقول لكم ان شاء الله تعجبكم وتكون عند حسن ظنكم وانتباهكم. وما تنسوش التعليقات الجميله، وكما قلت لكم لي لايك خوتي خواتاتي وجزاكم الله كل خير. حبيت نشارككم هذه الوصفه. عندي فيها بصل، ديروا كميه مليحه تاع بصل، ديروا 2 حبات كبارين شويه، ديروا الدجاج. عندنا الربطه هذه تاع القزبر، اللي حاب يدير المعدنوس يبدل القزبر بالمعدنوس. عندي فيها توابل، عندي زيت، عندي زبده، راني حنشاركهم معكم ان شاء الله. عندي هنا الدجاج، ديروا الدجاج اي دجاج عندكم ديروه، ولا ديك رومي ولا كل واحد واش يفضل. عندي البصل كما قلت لكم 2 بصلات يكونوا شويه كبار، وعندي الكميه تاع الدجاج هذه. نحط هذا القزبر، ندير الدجاج تاعي. هنا درت الاجنحه والكويس لاخاطش عندي غير الصدر تاع الدجاج باش يعطيني هذيك البنه. اكيد من بعد راني حنحي هذا الجلد تاع الدجاج لانه راني حنفتو. ندير كامل الكميه تاع البصل تاعي، ندير الملعقه تاع اكل تاع زبده او سمن اللي عندكم، ندير الزيت، التوابل عندي هنايا، عندي الفلفل الاسود وعندي الكركم، نديرهم هنا. التوابل يبقى على حساب الذوق تاعكم، تكثروا ولا تنقصوا. انا ما نحبش نكثر بزاف التوابل باش تجيني ديك البنه تاع الدجاج وتاع اللوز من بعد وكامل يجوا ظاهرين، ما يجوش طاغيين عليهم التوابل. عندي هنايا توابل خاصه بالدجاج وفيها الملح اكيد، وراني دايره شويه نتاع الملح وتذوقوا وتشوفوا الملح. عندي هنايا ملون الغذائي، انا ما عنديش زعفران الشعره، درت ملون غذائي. وعندي سكنجبير ثاني كما قلت لكم، ديروا على حساب المذاق نتوما اللي تحبوا يكون طاغي سكنجبير تكثروا، تحبوه غير شويه غير المذاق تاع سكنجبير تقلوا. وعندي جوزة الطيب، هذه اختياريه، اللي حاب يديرها يديرها، اللي ما حبش يديرها ما يديرهاش. كاين ناس تحبها كاين ناس ما تحبش تديرها. عندي 2 فصوص كبار تاع الثوم، وعندي القرفاني طحنتها جديده تاع العود باش تعطيني نكهه جميله وريحه شابه ليها. ندير حوالي ملعقه على هذا الشكل، ماشي معمره تاع قهوه، نزيد شويه. هادو هما التوابل كامل اللي راني حنديرهم. ومن بعد ندير هذا الدجاج تاعي يتقلى حتى يذوب لي هذاك البصل مليح. ندير فقط شويه نتاع الماء، عاد 3 مغارف ولا 3 ملاعق تاع ماء حتى يذوب لي كامل البصل. ومن بعد نمرق على حساب الدجاج باش يطيب. كي يطيب لي الدجاج
تبقى لي غير هذيك البصل تاعي يكون يعني دغمر معانا، يكون شرب هذوك التوابل. نخلوه ينشف من المرقه مليح، من بعد نوريكم كيفاش راني حنضيف له البيض، ونشارككم اكيد هذه الوصفه كامله كيفاش نحشو البسطيله. ونشرح لكم الان على واش راني حندير في الحشوه تاعها. بعد ما يطيب لي الدجاج ونفتو وندير كما قلت لكم البيض فيه هذيك الدغميره او هذاك البصل اللي يكون خدا هذوك التوابل كامل. عندي هنايا زلافه الا ربع، يعني غرفيه الا ربع اللوز. اللوز هنايا ما سلقتوش ونحيت له القشره، لا فقط مسحته دخلته للفرن، خليته تقرمش معايا يعني نقلا معايا، ومن بعد طحنته. ما طحنتوش بودغ، طحنته بين بودغ وشويه فيه مهرمش. الكاوكاو هذيك اضافه، حبيت نغير شويه في المذاق، يجي مذاق رائع اللوز مع الكاوكاو، يعطي واحد المذاق ولا اروع. ثاني الكميه تاع الكاوكاو زلافه كامله، ثاني دخلته مع اللوز تحمر لي، من بعد طحنته. هذا بالنسبه للكاوكاو. عندي زلافه ماشي معمره صغيره تاع سكر غلاسي. عندي هنايا المسكه الحره طحنتها مع طحنت 2 حبات مع السكر غلاسي. وعندي الماء زهر، بطبيعه الحال عندي القرفه، وعندي الفرماج رابي كاختيار، اللي حب يضيفوا يضيفوا، اللي ما حبش يضيفوا ما يضيفوش. هادو هما المكونات تاعنا. انا وجدت الدغميره تاعي تاع الدجاج طاب، فتتو على هذه الطريقه كما راكم تشوفوا، كما راكم تعرفوا هذه الطريقه بالنسبه للناس المشهوره البسطيله في كامل العالم. البصل هذاك ها هو نحيت فقط شويه تاع صوص هادي وشويه تاع بصل زدتو هنايا في هذا الدجاج باش ما يجيني شارب بشويه، ما يجينيش ناشف. هذه هي الطريقه اللي درتها فيها انا.
هذه هي خوتي خواتاتي البسطيله تاعنا اللي شفتوها معايا، كيفاش درت لها، كيفاش خدمتها قدامكم. كلشي كان بالتدقيق، يعني درت الحاجه اللي تحبوها ديروها، الحاجه اللي ما تفضلوهاش نحوها. انا وريتكم الطريقه، يعني كم من الناس اللي تعرفها وكم من الناس اللي تعرف تحترف في هذا المجال تاع الطبخ. فقط حبيت نشارك معاكم هذه الوصفه اللذيذه الرائعه الجميله الراقيه في مذاقها ولا في شكلها. وهكا اخوتي خواتاتي نقول لكم دمتم لي سالمين في امان الله وحفظه، الى فيديو اخر ان شاء الله.